نجاوبك، مانيش نسقسيك. نعم، اسأل ما تريد يا جون. عقبتي الباك العام هذا وحط روحك راح تنجح؟ نعم، لقد عملت كثيرا وأظن أنني سأحصل على شهادة تشجيع هذا العام. باين فيك حكمك stress كلب من الخوف، صح ولا لا؟ أجل، أنا متوتر قليلا وأنتظر النتائج بفارغ الصبر. ولا تقلق في روحك، اللي داروا الأسئلة وغلطوا فيهم خلي الأجوبة تاع التلاميذ، وحتى يكون تنجح راح تطلع تاكل في ال resto تاع الجامعة باهية تاع الجزائر، وحتى يكون نقولوا ديتي la licence يا سيدي حط روحك راح تلقى خدمة في البلاد هذيا. ما يهمنيش أنا، المهم ندي الباك وبرك.